اذا لو بروميير فورميلا نسميوه فورميلار دوتونتيفيكاسيون، تكون لا ستركتور هي هذه بحال هذا الشكل. اوكي، وهنا ما نكتبش فورم، غنمشي نقلب على لي بروبريتي. Les propriétés, et là je vais commenter un peu, je vais les propriétés. Alors, la propriété, c'est le texte. Donc, je ne vais pas forme 5 ou la forme 1. On va faire ça, Maroc Télécom. Maroc Télécom. Maroc Télécom. Ça va être simplement un titre, à l'عنوان زادنا. Par la suite, on va نزيد واحد pour la décoration, نزيد des panels. Je vais تعلمنا oui, في première année, تعلمنا شنو حتى في deuxième année, OK? Les panels. Dans les panels, شنو هو؟ Tout simplement, واحد la petite organisation. نحاول مثلا نعطي واحد لو ستيل ديال 3 ديمونسيون، بوردر ستيل. لا سي 3 ديمونسيون ولا كولوراسيون، تقدر تبدلو حتى اللون. غير اللون ديما حاول تاخدو الوان اللي ما تكثرش بزاف من الالوان. اوكي، تناخدو مثلا الوان اللي معروفين عندنا مثلا ماروك تيليكوم باغ اكزومبل اورانج اكسترا. اوكي، جو بي نعطيو مثلا اورانج، ou bien je peux même changer la coloration نعطي مثلا bleu هذا اللون. Ah oui, c'est mieux. Alors, في هاد لا زون غنعطيه login et mot de passe. Login et le mot de passe. Alors, pour le login, là j'ai ajouté bien sûr 2 étiquettes. On va voir la zone de texte, le text board. Il y a plutôt text box, pardon. Alors, text box. Zone de texte, on là. Normalement, c'est le pour le login. C'est le texte. On va voir le texte, on accepte le login. OK. On accepte le mot de passe. وحتى لي بروجي دو فان دو فورماسيون تبع الطريقه هذه باش نمشي. اوكي، لوغي هنا سي مو دو باس. مو دو باس مو دو باس. إذا المود باس راح تولي خصني المفروض خصني كاركتير ما يبانوش. اوكي، إذا تقلبوا مثلا لي باس تسيبوا مثلا واحد لا بروبريتي تساوي كاركتير بور لي مود باس. إذا نحاول ندير واحد ديفيلمون نمشيو ايطاب بار ايطاب نقلبوا على في هاد لا ليست. هي باس وورد كاركتير ندير اطوال باش ما ندخل مثلا معلومات ما يبانوش ليا هنا. اوكي، وهنا نزيد 2 بوطون دو كوموند. الاولى pour établir pour se connecter والثانيه سي pour quitter. اوكي، انيلي. اذا نقلب على لي بوطون، على البوطون الاولى وديما تندير لا كوبي تبقى لها. اذا قلنا الاولى غنسميها مثلا نمشي للتكست ونعطي مثلا سي كونيكسيون، هي مثلا اوكي باش ندخل لاباز ديالي. اوكي، والثانيه سي انيلي. تري بيان. حاول نتبدل على بيناتهم. اوكي، فيها واحد نكبر هادو. دابا الاشكال هنا هو سيبوز مثلا هذا عطيته لوجين مود باس، هاد المعلومات فين ندخلوهم؟ وي، واش حنا بالنسبه لاباز دوني واش تسمح لنا باش ندخلوا هاد
la fiche d'authentification ou bien le formulaire d'authentification. شنو ناقصنا؟ Qu'est-ce qui manque? مسيو في لوغين خاصك تسمي في النيم. Oui, d'accord, oui. J'ai mal. تي اكس تي لوغين. لوغين وي لوغين والمود دو باس. اوكي. لوغين واش هنا عندنا في لا باز دوني واش عندنا هاد لا طابل كاين ولا ما كايناش؟ لا سي ما كايناش. ما كايناش. اذا خصنا نمشيو ونرجعو هنا. غادي نرجعو. غنرجع نفتح هاد لا باز دوني. لا باز دوني ديال التيليكوم وغنزيد واحد لا طابل سميتها يوتيليزاتور. اذا لي زيتيليزاتور اللي عندهم الحق هما اللي يقدروا يدخلوا ليا لابليكاسيون، ما عندهمش الحق ما يقدروش يدخلوا. اذا بور اوفريغ هنا نمشي دايريكتومون جو في اوفريغ. On a le new query, on va lui maintenant c'est on va ouvrir le télécom. On va use la base de données. Use télécom. Je vais te faire la base de données télécom go. Sélectionner, on va l'exécution. On va sélectionner pour exécuter. من بعد انا فتحت لا باز دوني غنمشي نكري واحد لا طابل كرييت طابل يوتيليزاتور. هاد لا طابل يوتيليزاتور اشنو غيكون فيها؟ غيكون فيها واحد النيميرو اوتوماتيك سي انت ايدونتيتي بريماري كي. من بعد هنا تعطي لو لوغين. لوغين تكون سي نعطيو مثلا سي بارتشار 50 بارتشار 50. Par la suite le mot de passe. mot de passe غتعطيو مثلا شار 10 فيها 10 شار 10. اوكي. Alors là, j'ai le droit aussi de faire le mot de passe. On a testé de la personne, de l'utilisateur. Le nom, c'est varchar. Varchar 50, le nom, le prénom. C'est varchar 50. Très bien. إذا تقريبا هادشي اللي عندنا بالنسبة للداتا غنسير سيليكسيون ندير على كرياسيون. فوالا هي تكريات نخلي هادي ونرجع لا بروغراماسيون. إذا بور لا بروغراماسيون هنا سيت هاد الفورميلار. هذا الفورميلار هو اللي غيديني ديريكتومون المنيو برينسيبال. إلا كانت هاد لوثنتيفيكاسيون مود دو باس مود دو باس كوريكت، إلا كليكيت على اوكي يفتح لي ان منيو. إذا نقدروا نتعلموا نخدموا انصومبل كومون كريي ان منيو. غنمشي نكري ان منيو. تبع معايا سيل بلي. نسيو الصوت. Très bien, non, oui, pardon. Alors, on a نمشي دايركتومون الفورميلار. إذا الفورم نكتب مثلا ماروك تيليكوم. ماروك تيليكوم. دابا تسمعوني مزيان؟ سي بيان؟ وي مسيو كنسمعك. ماروك تيليكوم. ماروك. لأن نورمالمون هاد الفورميلار خصني نلونسي خصني يبان ليا اون بلان اكرون. نرجع دايركتومون هنا ويندوز ستيت ونقول هنا سي ماكسيميزيت. تا شنو ماكسيميزيت. Et par la suite, on crée un menu strip. Menu strip. أول menu strip. menu strip ديما تكون عندكم في الأول هنا
fichier عقلوا لها fichier. Alors fichier المفروض تكون عندنا سي كونيكسيون ديما تكون عندنا لا كونيكسيون دي كونيكسيون باش نفتح لا باز دوني اي دي كونيكسيون. كونيكسيون دي كونيكسيون تندير واحد التيري هنا اي كيتي لا كونيكسيون دي كونيكسيون كيتي. دابا نجي هنا بور مارك تيليفون نسمي سيرفيس كليونتيل نقول هنا سي كليونتيل اي حاجه تتعلق بالكليون نزيدها هنا لا كليونتيل. هنا بور لا كليونتيل المفروض خصو اش غتكون فيها نورمالمون لا كليونتيل غتكون عندنا هنا سي فيش كليونتيل ou bien fiche client. أول حاجة يكون عندنا واحد الفورمولا سميتو فيش كليون. تسمعي معايا؟ وي مسيو. ثاني حاجة نقدر مثلا نحدد واحد لا ليست دي كليون. ليست كليونتيل هي كليون. لا ليست دي كليون ندير واحد التيري هنا. ونقدر مثلا نستعمل هنا سي باغ اكزومبل هنا سي ريشيرشي ou bien هنا كريتير. كريتير دو ريشيرش بور لي كليون. نقدر مثلا نقول لهم عطيني الكليون اللي عندهم التليفون ولا لي كليون مثلا اللي كونسومي تو سامبلومون اللي ساكنين بواحد لا فيل اوكي. إذا je peux avoir maintenant la consultation. Consultation avec critères. Consultation avec critères. C'est le critère de recherche. Les critères de recherche. Avec critères. Voilà. Il y a une consultation avec des critères. On a déjà la partie qui sera réservée pour la clientèle. On a des services. خدمات اللي يقدم لي ماروك تيليكوم. Des services. Les services. إذا شنو هما لي سيرفيس اللي عندنا وي كنا في الماروك تيليكوم وي لي سيرفيس. إذا أول حاجة ملي تكون أنا كوم كليون تنطلب واحد لو تكون عندنا سيمبولي لي واحد لا ليست دي سيرفيس ou bien la fiche pour les services de Maroc Télécom. Fiche service. La fiche des services. On a la liste des services. Ensuite, on a le contrat. Le contrat est signé maintenant avec le client Maroc Télécom. Le contrat. Alors, qu'est-ce qu'on a oublié? Qu'est-ce qu'on a fait de le Qu'est-ce qu'on a oublié? Imprimant. لا ماشي مشكل تجي مثلا هنا داكور ماشي مشكل تقولي مثلا كليونتيل تقولي امبريمي داكور. لا سي لامبريسيون لا كونسيلتاسيون لا لامبريسيون. كونكور. لأن البروفير ماشي يقول البروفير ديسكوتي ان بروبليم ميو دو فيغ سو. دابا غنحاول نفهموا هاد لي كاباري اليوم ونشارجيو رابيدمون لأن ديجا عندنا لي كود راه مسحنا بصافي لي سورس ديالنا اوكي. غندير غير كوبي كولي ونصيبو لابليكاسيون رابيدمون. وي. نسينا هنايا. حاجة مهمة نسيناها وي. شنو هي؟ يلا جو فودور لو طون دي ريفليشي حاولوا تفكروا فيها مزيان. راكم توجور؟ يلا غادي تفكروا. سيغا قول لي ناس نسينا. شنو نسيتو انا؟ كسكو فوزافي اوبليي؟ نسيت واحد الحاجة مهمة هي ايتيليزاتور. شنو هي ايتيليزاتور؟ نسيتو فين نزيدو انا؟ ايتيليزاتور. فوالا هذه زدناها بالنسبة هي الأولى باش ما تنساوهاش. فين نزيدها؟ واش نزيدها في كليونتيل ولا سيرفيس ولا كونترا ولا فيشي؟ سيرفيس؟
Non, c'est pas un service. Utilisateur, c'est pas. تكون عندنا غنفتح لا كونيكسيون. إذا غتكون داخل هنا كونيكسيون ديكونيكسيون غيكون عندنا Connexion, déconnexion. مثلا بحيث هذا كيتم في بلاصتها utilisateur. اوكي Ouais. utilisateur. أي utilisateur يتزاد عندنا جديد غنزيدو هنا. اوكي utilisateur. وهنا نقول مثلا سي كيتي. دير واحد تيغي كيتي. فوالا هادشي اللي تقريبا اللي مطلوب. إذا رابيدمون غنمشي نشوفو دابا نصايبو لي فورميلير. أول فورميلير غنصايب هاد الفورميلير ديال الإيتيليزاتور. من بعد غنصايب لا فيش كليونتيل لا ليست كليونتيل. من بعد on va donc au fur et à mesure on va voir aussi les services. Donc service les services غتكون عندنا فيش دي سيرفيس. نقولوا فيش دي سيرفيس لا ميم شوز غتكون عندنا لا ليست دي سيرفيس. اوكي Service. très bien. إذا نمشيو ديريكتومون نكريو لي زوتر فورميلير. إلا رجعنا je vais retourner نخليها هادي غنمشي نقول لي فيشي ou bien plutôt projet ajouter formulaire Windows. اوكي إذا نخدموا على الفورميلير ديال لي زيتيليزاتور. Alors pour l'utilisateur, et donc pour la présence, Maria Nestlé, pour Mademoiselle Bouchra, Hajar, alors Omeima et Myriam. Ça va être معنا, ok, 4. Ah oui, parce مزيان سيدي راه chaque fois تماركيو هاد الرابور توصلتو مع المسيو الديريكتور الدور ديال لا بريزونس خاصكم ديما تكونوا حاضرين. اوكي إذا هنا اش غنكتب هنايا نكتب utilisateur. Oui, monsieur. نكتب utilisateur. Il y a les comptes. Compte. Oui, parce qu'on a plus de signification. Utilisateur. Il a pratiquement 10 دقائق pour clôturer de la première partie. Là, il faut faire le zoom. OK. Et donc, je vais importer bien sûr le panel. إذا اليوم خصنا نكمل معكم هاد لي فورميلا كاملين وغتبقى البروغراماسيون نخدموا إن شاء الله الأسبوع الجاي. أوكي. غير وفي ميزيغ هاد لي شوز نخدم معاكم نحاول تعاودوهم في الدار واخا. ممكن مسيرات نعاودوهم. ولا بزاف دوك كثر. إذا هنا جبت أنا البانيل ديالي هنا. البانيل غنزيد فيه واحد البانيل صغير وراه كوتي. غيكون فيها لي بوطون دو كوموند. غير تبعوا معايا واخا تقطع لا كونيكسيون غنرسل لكم عن نوتخ ليان. ولا خصنا نكملوا إن شاء الله اليوم واش دابا. إذا نمشي دايركت نشيرشي الستيل 3 dimensions. 3 dimensions. وحتى je suis en train d'enregistrer les films. D'accord, c'est bon, film par la suite. OK. إذا الإيتيليزاتور إذا الانفورماتيك ما غنشوفوش ما يبانش لينا. غتبان ليا غير لوغين. اوكي غنجي هنا نقلب على تكست ونكتب لوغين. هي لوغين. ولا نقل هاد اللوغين نقل هنا. لو نو. Je pense que c'est le nom, le prénom, c'est tout. Alors, pardon, login, le mot de passe, le nom et le prénom. إذا غنبغيو فيريفي نرجع نشوف إذا شنو عندنا login, le mot de passe, le nom et le prénom. Alors, login, هنا le mot de passe, le mot de passe. إذا le mot de passe. Par la suite, هنا تكون عندنا le nom. Oui, prénom. Les zones de texte. إذا أي utilisateur اللي غينعطي الحق باش يكونسومي ندخل المعلومات ديالو هنا. إذا les zones de texte c'est text box. Alors text box. ناخذ الأولى ونبقاو نقلبوا. إذا لوج إن مود دو باس. غير هنا عندنا واحد لانديكاسيون قبل ما تنستعمل المود دو باس ندير لا كونفيرماسيون تولي كونفيرمي لو مود دو باس. تشوف هاد المود دو باس إذا كانت كوريكت وي ولا. Alors pour la confirmation,
Petite minute. إذا نقدر نسميها بطبيعة الحال نعطيها نفس الاسم. إذا سي لوغين. لوغين. لو كنمشي ديريكتمون نقلب على لو نون. Alors name غتكون سي لوغين. لوغين. هنا مود دو باس سي مود دو باس. سي مود دو باس. مود باس. كيما عندي في بيان سور في لا باز دوني. Ici c'est le nom. Le nom, on a maintenant le prénom PR. Et pour la confirmation, j'ai le droit. Je vais une petite zone de texte. Pour la confirmation, le mot de passe correct, oui ou non. Le mot de passe va combiner les noms. Maintenant, c'est le bouton de commande. Les boutons de commande. Pour le bouton de commande, il y a les boutons à l'intérieur. OK, on l'a envoyé. D'accord, je vais continuer quand même. J'ai un blocage au niveau de la souris. Très bien. Il y a un bouton là. Et d'un bouton là, je vais mettre nouveau. Et dans le texte, c'est nouveau. Alors, nouveau, ici c'est enregistré. Enregistré. Alors, je vais agrandir parce que je vais le alors, je suis c'est bon? Pas de problème? Oui, monsieur Kansmak. Oui, monsieur. Que j'ai parasite, non? Pas de parasite? Non, non. Enregistrer. Modifier. كان موديفيي نقدر مثلا سيبريمي واحد الاتزار سيبريمي وانا باغ اكزومبل مثلا فيرمي Monsieur, recherchez, non? اه وي سي ريشيرشي نقدر مثلا ريشيرش نقدر نستعمل الميثود وهي ريشيرشي مثلا واحد نقدر نخدمها هنا اوكي نقدر نستعمل مثلا ليست إذا تغنسيليكسيوني مثلا تقول يعطيني لا نون دو لا بيرسون إذا نقدر نحيد هاد السيبريمي هادي ندير بلاصتها ان كومبو بوكس اوكي كومبو بوكس الوغ كومبو بوكس نحاول نغير ما نستعملش غير لي بوطون دو كوموند كومبو بوكس فوالا فوسي إذا غنجيب هاد الكومبو بوكس ونعطيها ستيل ليست غنمشي نقلب على ناتيرال من هنا نحاول نسميهم تما إذا هذه قلنا غنسميوها قلنا سي لوغين هذه سي مو دو باس هذه غنسميها نون إذا نفس لي زيكريتور اللي عندي في لا طابل ديالتي نعاودها هنا في الفورميلار اوكي دونك لو نون باغ لا سويت لو برينو قلنا سي بي ار إذا هنا غتكون عندنا لا ريشيرش ملي كليكي هنا في لا ليست يعمر شارجي لا ليست بالمعلومات واي مثلا اسم خطي سيليكسيت هنايا تيرجع ليا اللوغين ديالو المود دو باس ديالو والبرينو سي كلير اذا كملنا من الفورميلار الاول اللي خاص بلي قلنا الو خاص بلي سي ولي لي زيتيليزاتور اوكي غنمشي للفيش كليونتيل لا فيش كليونتيل اش غيكون فيها نورمالمون غادي نرجع نتاكد من الفورميلار ديالي نشوف مثلا باش نصايب الفورميلار خصني نشوف
اشنو عندي في لاطابل. اذا في لاطابل كليونتيل هادو هما لي شو. هنا ديجا عندنا النيميرو د لا كارت ناسيونال، لو نون البرينون. نقدر نزيد لادريس، حكينا غير خدمنا حنا سان ميني بروجي تكون ان بو ريدوي، ما فيهش بزاف كاع بزاف لي شون، سينو اون فا بيردر بوكو دو طون. اوكي، اذا نصايبوا الفورمولير ديالنا اللي خاص بلي لي كليون. نمشي ديريكتومون بروجي، نقول لي اجوتي ان فورمولير ويندوز. الوغ هنا سي ويندوز فورم اجوتي. إذا لا فيش كليونتير غنصايبو اون بتيت فيش لا ميم شونس، يكون فيها لي بانيل. اوكي، هنا تنكاردي الميم ستيل. حاول مثلا في لي بروجي ديالكم فودري كاردي لي ميم ستيل، ماشي مثلا كل فورمولير نعطي له الشكل. الوغ سينو بقات نقلب من دقيقه باش نكلوتير هاد لابارتي. غتمشي لا زوم ديالها تخدم ليا غير 45 دقيقه. الوغ نمشي دايركتومون نقلب على البانيل، دوزيام بانيل. إذا ستيل نعطيونا سي 3 ديمونسيون، ستيل 3 ديمونسيون. إذا النيميرو د لا كارت ناسيونال نون برينون. اوكي، إذا نقلب على لابيل على الأولى، نقول هادو كونترول نشوف لي زون دو تكست. الوغ هنا نقدر مثلا النيميرو د لا كارت ناسيونال تولي سي ان، نهبط هنا تكست ونكتب لها نيميرو د لا كارت ناسيونال سي ان، ننسي لو نون الاسم ديالو ديال الشخص، لو نون وهنا البرينون. إذا كاين اون ديفيرونس اتونسيون، تنهضر على ليتيليزاتور هما الناس اللي خدامين في مارك تيليكوم، ودابا انا خدامين في لافيش ديال لي كليون. اوكي، إذا نقلبوا على